عليكم أمن وأمان. اليوم الدوريات السرية للدوريات الأمنية تداهم بحي طويق وتضبط مصنع للخمور تدير امرأة من الجنسية الأفريقية. الغريب في ذلك أن المصنع بين المنازل في حي مغمور من السكان. بتشوفوا معانا المصنع وكيف الكمية الهائلة الموجودة من الخمور المصنعة والجاهزة إلى التوزيع. منزل مثل ما تشاهدون في حي طويق كامل، يوجد بداخل مصنع خمور متكامل. هذه العبوات الجاهزة للتعبئة. الدوريات السرية للدوريات الأمنية داهموا وقت ما المرأة كانت تعبي الخمور. ننقل لكم الحدث على نفس ما كان. هذه عبوات جاهزة للتوزيع وهذا المصنع. وهنا العبوات الجاهزة للتوزيع. وهنا العبوات الجاهزة للتوزيع. في كل مصنع شاهدوا كيف المبخرة على مدار الساعة للتضليل على الجيران بأنهم أهل خير وهم أهل فساد والعياذ بالله. من ضمن المكونات والخلطة السرية في مصنع الخمور استخدام المواد السامة أثناء تصنيع الخمور.